قال لك اسيدي هذا واحد عنده طوموبيل قديمة وبغى يبيعها، صاحبو قال لي حط عليها العلامة ديال مرسيدس وغادي تباع لك دغيا. داز السيمانة جا عنده صاحبو وسولو واش بعتي هذيك الطوموبيل ولا لا؟ قال لي واش انت حماق نبيع انا طوموبيل مرسيدس؟ قال لك اسيدي هذا واحد الراجل شاف كل شي كيتسقرم وهو يقول فراسو حتى انا من اليوم غادي نبدا نتسقرم، وهو يمشي ويشري 5 يترو ديال زيت العود وبغى يساليها في المدة ديال 5 سنين. بقى هكاك حتى داز هذيك 5 سنين وهو يساليها. فرح بزاف هذاك الراجل ومشى فرحان للقهوة وكيقول لهم شتو انا راني ساليت 5 يترو ديال الزيت في 5 سنين. وهو ينقز واحد الراجل فاش سمعو وقال ليه ويلي يا صاحبي واخا تكون كتسيق بيها. قال لك اسيدي هذا الفروج والدجاجه كيهضروا مع بعضياتهم. الفروج قال للدجاجه شنو الفايدة اللي كيبيض البيض للناس باش ياكلوه؟ قالت ليه الدجاجة ايوا بعدا حسان من اللي كيودن وما كيصليش. قال لك اسيدي هادي واحد البنت قالت لخطيبها اش غادي تجيب ليا في ال cadeau ديال عيد الحب؟ قال ليها شتي هذيك الطوموبيل اللي واقفة تما ديال الرونج روفر؟ قالت له هي فرحانة شفتها. قال لها وغادي نجيب لك شي تقشرات في هذاك اللوين. قال لك هذا واحد الراجل مخاصم مع مراته، عيط ليها من الخدمة وقال ليها اشنو دايرة لينا العشاء اليوم؟ المراة كاعيه منه، قالت ليه دايرة السم الهاري. قال ليها مزيان ايوا غير تعشاي ونعسي راني غادي نتعطل اليوم في الخدمة. قال لك هذه واحد المراة كبيرة طلعت في واحد الكار، قالت لهم وكلوني وكلوها، قالت لهم تكيوني تكاوها، قالت لهم شربوني شربوها. ناض واحد الراجل كبير وقال لهم عافاك الا ما تهبطوني. قالوا لي علاش الحاج ياك ما كاين باس؟ قال لهم خايف لا تزيد شوية وتقول لكم زوجوني وتلصقوها فيا. قال لك هذا واحد الراجل قال لمراته غمضي عينيك وهو يسولها شنو كتشوفي؟ قالت له راني كنشوف غير الظلمة. قال لها ايوا هذه هي حياتي من نهار اللي عرفتك. قال لك يا سيدي هذا واحد مشى يجيب مراته من عند دار باها، غير وصل للباب سمع امها كتوصيها سمعي يا بنيتي الراجل راه بحال السلوم خاصك كل نهار طلعي دريجه حتى تولي تحكميه وديريه خاتم في صبعك. من بعد يومين جات لدارهم عينيها زرقين ولحمها منفوخ وكتبكي. مشات امها عنده قالت له مالك معاها؟ قال لها راني ما درت ليها والو يا الحاجة، راه هي اللي جات تطلع في السلم وطاحت.